جنيه و2 مليون جنيه و10 مليون جنيه و20 مليون جنيه وعملوا 30 مليون جنيه. والنهاردة في المجتمع الإقطاعي بيعملوا نفس الشيء. بيعملوها من حاجتين: أولا السرقة، ثانيا الاستغلال. يسرق يعني إيه؟ يعني ياخد عمولة. بيبنوا عمارة ياخد عليها عمولة. الكلام ده موجود حوالينا. بيشتروا صفقة بياخدوا عليها عمولة. بيشتري طيارات بياخد عليها عمولة. بيبني مطار بياخد عليه عمولة. بيبني جيش بياخد عليه عمولة. وإن ما كانش هو ياخد أهل العيلة تاخد. وهي دي فلوس مين؟ ما هي فلوس الشعب. هل هو الفلوس دي بتاعته؟ الفلوس دي أصلها فلوس الشعب. وعلى هذا الأساس سمعنا في السنين اللي فاتت المستر 5% والمستر 6% والمستر 10% وجلالة 20% إلى آخر كلام يمكن أقول. العملية الأولى هي عملية السرقة. يسرقوا الناس تحت اسم إنشاء جيش، أو بيعمل جيش ب200 مليون جنيه بيخبط له فيهم 40 مليون جنيه وبيقول إنه بيعمل جيش. بيبني مبنى بيتكلف 1,000,000 جنيه. فلان الفلاني بياخد 5% وفلان الفلاني بياخد 2% والتاجر الفلاني بياخد 3% إلى آخر هذا الموضوع. والباقي إيه؟ التاني هي أخذ عرق الناس، أخذ عرق العمال. العامل اللي بيشتغل وقيمة عمله جنيه يديله ربع جنيه وياخد هو 3/4 جنيه. دي الطريقة اللي احنا بنعبر عنها بالاستغلال، استغلال العامل. إذن العملية هي عملية سرقة وعملية استغلال. واحنا شفنا الكلام ده في مجتمعنا أما كنا مجتمع إقطاعي، ثم أما كنا مجتمع إقطاعي رأس مالي. النهاردة احنا نتحول إلى مجتمع اشتراكي. مجتمع اشتراكي كل وسائل الإنتاج ملك للشعب العامل. إذن لن يكون هناك بعد أن تقدم الشعب بالاسترداد ما هو حق له في بلده وسيطر على الإنتاج، ثم طور هذا الإنتاج بجهود خارقة، لن يكون هناك استغلال. قد يكون هناك انحراف. بيطلع واحد بيختلس 10,000 جنيه. في فرق بين اللي بيختلس 10,000 جنيه وفي فرق بين اللي بياخد عمولة 5% و10% رسم. اللي بيختلس ده منحرف، مصيره بيروح للنيابة ونوديه السجن. والمجتمع فيه الطيب وفيه السيء منذ خلق قابيل وهابيل حتى الآن. من أول بدء الخليقة فيه المجتمع، فيه الحرامي وفيه النشال. هيفضل الحرامي وهيفضل النشال. لكن اللي احنا قضينا عليه ان الدولة تكون حرامية، وان الدولة تكون نشالة، وان الدولة تكون مستغلة، وان الدولة تأخذ دماء الشعب وتمتص دماء الشعب. ولكن سنبقى إلى أبد الآبدين نحارب الانحراف، ولكننا نفخر إننا حاربنا الدولة الإقطاعية وقضينا عليها، وحاربنا دولة استغلال رأس المال وقضينا عليها، وحاربنا الملكية الفاسدة